هاد المنطق السي احمد عصيد ماشي كتجرد القضيه الفلسطينيه نعم من كل ما له علاقه بالوجدان والروح والعاطفه والدين. لا أبدا لا. بالنسبة للجمهور أنا في اعتقادي لا، الجماهير الناس كيتعاطفوا مع فلسطين حيت قضيه اسلاميه تمام. عربيه ماشي مشكل قومية. بالنسبة للجمهور أنا كيهمني النخب، لأن مع من كنتناقشوا مع من كنتحاوروا مع من كنتبادلوا باش نقدوا الفضاء ديالنا ونقدوا البيت الداخلي ديالنا ونديروا علاقات إيجابية وتبادلية ندية مع العالم، مع النخب. النخب هي اللي كتنتج المفاهيم، النخب هي اللي كتنتج الأفكار، وهي اللي كتستعمل عقلها باش تعمل تحليل وباش تقدم للناس المعطيات وتشرح لهم علاش الأمور وقعت بهذا الشكل. أنا كنحاول كمثقف نشرح للناس للجمهور علاش القضية الفلسطينية ما تحلتش هذه 75 عام، وكنشرح لهم علاش حماس البطولات ديال حماس ما أدتش للتحرير. واش ما بغيتيش الناس يفهموا علاش؟ لما كتشرح لهم كيقول لك يعني انت بارد بزاف ويعني محايد بزاف لدرجه انك واقيلا بحال كتناصر الطرف الاخر. بل اكثر هذا انا سمعت قبل ايام استاذ في العلاقات الدوليه كيحلل بموضوعيه موازين القوى في المنطقه ونازلين عليه، والناس كيقول لك واش سمعتي هذاك اش كيقول كما لو انه يعلن تضامنه مع اسرائيل عوض فلسطين، بينما الرجل الاستاذ جامعي كيعمل تحليل موضوعي اللي غيعملوا لك اي محلل جبتيه ولو من استراليا. جيب استاذ ديال العلاقات الدوليه بحال الكشف الطبي بحال جيب استاذ العلاقات الدوليه من استراليا قول له عافاك ها الرقعه الجغرافيه شوفها ها الوقائع ها الاحداث هكذا غيدير لك تحليل، ويقدر ما يعجبكش داك التحليل لان ما كتلقاهش كيساند العاطفه ديالك، ما كتلقاهش. المشكل عاطفي بالنسبه لك؟ لا العاطفه ماشي مشكل، ولكن غير يكون معها شويه ديال العقل باش نفهموا ما يجري. ودابا نيت هاد الناس كلهم اللي كيأطروا النقاش حول فلسطين شنو هي الرؤيه عندهم من دابا 3 شهور؟ كيفاش غتكون المنطقه؟ عندهم شي رؤيه؟ مع حتى واحد ما قال لنا كيفاش غيكون. وانا كيهمني نعرف، انا باغي نعرف. عندهم مطلب اسقاط التطبيع؟ لا خلينا معاه الصهيوني يخرج برا. هذا كلام خارج السياق وخارج التاريخ. انا في نظري الناس اللي كيأطروا الخطاب د فلسطين خصهم يكونوا عقلانيين، ما يهضروش مع الدوله ديالهم الان، خصهم يعبئوا العالم، ماشي غير الشعب المغربي، يعبئوا العالم الا عرفوا كيفاش ويستعملوا اللغات القويه بحال الانجليزيه باش يعبئوا العالم لصالح الشعب الفلسطيني وضد اسرائيل اللي الان راها مازال كدير القصف وادى الوضع الى وضعيه كارثيه من الناحيه الانسانيه. كيخليوا الخدمه ديالهم وكيتهجم على الدوله ديالو دايره تطبيع ما دايره تطبيع، بحال كيقلبوا على ذريعه لواحد المساله اللي والغريب في الامر هو هذوك الناس اللي مشاو كينظموا المسيره في طنجه وهما اللي كانوا في الحكومه ووقعوا على التطبيع وغاديين دايرين مسيره في طنجه وكيسبوا الناس بالاسماء ديالهم وقيلا اكرهوا على التوقيع. شوف انا كنتذكر دائما الكلام ديال السي بن كيران لما في 2011 كان كيوجد رسول الانتخابات وقال للجماهير، وانا كنسمع ليه وكنشوف فيه في الفيديو، الا ما خلاونيش نخدم غنحط السوارت. والحزب كذلك الا ما هوش قابل التطبيع غادي يحط السوارت. واش الفوتوي ديال الوزاره اغلى عندهم من فلسطين؟ يضحي بالفوتوي، راه عندهم خداميهم كاملين وعندهم موارد ماليه ديالهم، يضحي بالمكاسب الماديه ويكون مع فلسطين ويقول سيدي انا ما غنوقع شيء، ماشي علاش ما نقولوش، ولكن هما وقعوا وصبحت عندهم مسؤوليه تاريخيه في التطبيع ديال الدوله، لاننا كنميز بين التطبيع ديال الدوله وبين المجتمع المدني والاحزاب السياسيه والمنظمات والافراد والاشخاص وكذا، كنميز ما خصناش نخلطوا. الا المغرب دار تطبيع كدوله عنده اعتبارات ديالو عنده مصالح ديالو. انت بالنسبه ليك المغرب يوقف التطبيع يبقى التطبيع ما عندكش اشكال ايديولوجي ولا عقدي ولا نفسي ولا عاطفي؟ لا ما يكونش ليه اثار على القضيه الوطنيه ديال الصحراء، ما يكونش. الى زولنا التطبيع وغينعكس داك الشيء سلبا على القضيه وغيولي تحريض دولي ضدنا او غادي نخسروا دوليا،
انا ما كنحبذش هذا الامر، هذا رايي البراغماتي بالنسبه للدوله. كنهضر على الدوله ما كنهضرش على راسي، لان انا لست مطبعا ولا اطبع مع اي دوله تحتل ارض غيرها ابدا. فاذا بغي باش يفهموا المغاربه، راه لما كيقولوا لهم شي طرف راه فلان صهيوني، خصهم يمشيو للمصدر باش يعرفوا شنو معنى هذا الصهيوني. راه غادي يلقاو في النهايه ان الشخص المعني راه حتى هو مع القضيه الفلسطينيه ومع الشعب الفلسطيني وضد اسرائيل وضد الاحتلال، ولكن فقط كيختلف مع الاسلاميين في الموقف من حماس، او كتلقاه كينتقد حماس، وحماس ماشي هي القضيه. ولكن مثلا سي احمد عاشور حماس ماشي هي المقاومه بوحدها، والنقد ديال حماس لا يعني لا ليس لا يجعلك انك ضد الشعب الفلسطيني. والدليل على ذلك ان عباس ابو مازن ينتقد حماس ولا احد يعتبره ضد القضيه الفلسطينيه، هو اللي مسؤول على السلطه، وهو براسه اللي غادي يهز الان هاد الضحايا ديال غزه، لان شكون اللي مسؤول عليهم؟ راه السلطه الفلسطينيه. الان هي حماس ما يعني ولات في وضعيه صعبه وما تقدرش تسير. السلطه الفلسطينيه خصها تقلب على الموارد لاعاده الاعمار، ومع العالم، مع دول العالم اللي كيامنوا بضروره الحل السياسي. طيب